مرحبا دكتور، اهلا. مرتي حبلي حكيم. هي حبة برامبيرا ايده فاكشها. دكتور بتجنن، صارت ولا احلى من هيك. بدي بسكربين الحمراء من الاشرفيه على كفر حبيب مثل ماريا مرسيدس. قلت لها شوفي عمية ما بتقشعي، طلعت عطتني ال vendeuse وحده 39 وواحدة 41. على ردة فعلي حلشتها بشعرها. هي مسحت وشها راح تضرب معبايه بوشها. يكب سكرته ويلف الشاش، طلع لي من الشاش نازل خيط، طلعت انتحى والله على الخيط. ولع يوسف، ولع يوسف. احلى جلسه LBC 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 9:30 المساء على LBC International.